السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحضيلا أقم الصلاة لطلوق الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مسهودا ومن الليل فتهجد به نافله لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نسيرا وقل جاء الحق وزاق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته